الباودر are prepared most commonly either as يا أما إنه الباودر اللي راح أحضره راح يكون هو divided powder أو البلك باودر أو dusting powder اللي هو أستخدمه locally. يعني نفس فكرة البودرة مال الأطفال، أكو بودرة تجي بيها chemicals يستخدموها as يعني إنه حتى يمنع مثلا التعرق، أكو تجي anti fungal اللي يستخدموها للأقدام، بالنسبة للأقدام اللي يصير بيها fungal يعني العفو من ارتداء الأحذية وإلى آخره، أو insufflation يعني اللي يستخدموها للاستنشاق، والدفنتريز الدنتفريز اللي هي يستخدموها dentally يعني للأسنان. فهذه كلها هي يعني إنه uses مال الباودرز اللي نحضر يعني أو dosage form اللي تتحضر على شكل باودرز. قلنا divided powder اللي هي تجي بساشتس يعني كل دوز تكون مقسمة، والبلك باودر اللي تجي أيضا علبة ويسوي لها reconstitution، أو نقدر نستخدمها يعني أيضا كدستنج باودر، يعني هي نفس الفكرة البلك والدستنج، بس الدستنج هي اللي يستخدموها applied locally. الdivided powder إن هي dispensed from individual مثل ما قلنا يخلوها بميتال foil or small heat sealed plastic bags or other containers. المهم إنه تكون عندي كل دوز موجودة يعني مخليها بكونتينر لحال يعني وحدها. الباودرز papers اللي هي لازم تكون hygroscopic and volatile يعني for hygroscopic and volatile drugs can be protected by using waxed paper. يعني حتى أمنع إنه الرطوبة داخل هذه الساشيتس، فشي يسوون يخلون البيبر مالته هي waxed paper. فلهذا السبب إنه ما راح يعني إنه نعرف إحنا الواكس والووتر هما ما يذوبون سوا، فإنه هنا راح تمنع الباودر إنه يذوبوا بهذا يعني حتى لو بالاتموسفيريك moisture. Double warped with a bond paper to improve the appearance of the completed powder. Parchment and glycine paper offer a limited protection for this drug. يعني هنا يفضل للدراج اللي هي تكون hygroscopic or volatile، هنا يستخدموا لها double warped. The bulk powder may be classified as oral powder والdetenfreeze والdouche powders, dusting powder, insufflations and triturations. هذول كلهم أقدر أعتبرهم bulk powder باعتبار شنو تجي بعلبة واحدة، الدوزز ما مقسمة، فهذول كل الأنواع نقدر نعتبرهم as a bulk powder. The oral powder, these generally are supplied as a finely divided powder or effervescent granules. ممكن إنه الديسبنسنج يكون أو الفورميليشن يكون على شكل باودر أو granules. أنتوا شايفين إنه بعض يعني تجي على شكل حبيبات دائرية، يعني مو إنه تشوفها هيك بس مجرد باودر، لا إنه يسوون الباودر يضيفوا له granulating agent حتى تصير على شكل granules. The finely divided powder are intended to be suspended or dissolved in a water or mixed with a soft food prior to administration. The antacid and laxative powder frequently are administered in this form. أكثر نوعين من الدراجز اللي تجي على شكل bulk powder هي الانتاسيد واللاكساتيف. بالنسبة للدستنج powder these are locally applied non-toxic preparation that are intended to have no systemic action. نلاحظ بالدستنج باودر إنه هو بس applied topically يعني يحمي سطح الجلد الخارجي، بس ما راح يصير له امتصاص لأن هو أصلا باودر، ما راح يصير له امتصاص ويروح systemically. Requirement homogeneous and very fine, free from irritation, flow easily, have a good covering capacity, have a good absorptive and absorptive capacity, spread uniformly over the body surface, incline, adhere to the skin surface after application, protect the skin from irritation caused by friction, moisture and chemical irritation. زين هسه يعني هنا شنو أحتاج الباودر؟
أو الدستنج باودر. أول شيء هو لازم يكون homogeneous mixture، يعني في حال إنه بأكثر من active ingredient أو أكثر من مادة، أو حتى إنه الexcipient اللي تضيفها عليه لازم إنه تكون homogeneous. لازم ما يسبب لي irritation، لأنه أصلا هو الاستخدام مالته إنه أنا دا أمنع irritation، يمنع الاحتكاك اللي يصير مثلا إنه بمنطقة الثاي، منطقة الارمبيت، هاي دائما إنه يستخدموها أكثر شيء دول البيشنت اللي يكونون مثلا in coma. فهذا إنه حتى ما يقدر يتقلب على الفراش، نشوف إنه دائما يضيفوا له باودر اللي هو أنتي فانجل، أو بس مجرد ما يعني يلطف البشرة، أو اللي ما يقدر يتحرك مثلا اللي عنده شلل، فإنه ذولا دائما يضيفوا لهم هذه الدستنج باودر حتى إنه يمتص مثلا الدهون من البشرة، يمتص العرق، فهاي يعني ما تسبب لنا هاي التقرحات اللي تصير. لازم السبريد يونيفورملي، يعني من easily همينة أيضا إنه من تريد تخليه على سطح الجسم إنه ينتشر، تقدر تنشره بسرعة. ولازم أيضا إنه عنده فد adherence على السكين سيرفيس، يعني إنه مو أنت تخليه وما يبقى شيء منه على الجلد، فلازم عنده adherence يصير أو attached على السكين. الانسفليشنز اللي هي these are finally divided powder introduced into a body cavities، مثلا إنه إيش عندنا بالears، بالنوز، بالثروت، بالتيث socket والفاجينا. insufflator إن هنا أنا راح أحتاج device حتى إنه هذه أدخلها بهذه الكافيتيز، فهنا أنا راح أسميه الانسفليتر، اللي هو هذا الجهاز اللي مثلا إنه أكثر شيء أنتوا شايفيه هو مال الأسمى. فهنا السالبيوتامول هو بالأكتيف إنجريدينت، فهذا الجهاز هو اللي أسميه انسفليتر، جهاز الاستنشاق حتى يقدر يستنشق به. However, difficulties in obtaining the uniform dose has restricted by their general use. هنا قدروا شنو إنه تحدد أنت الدوز الوحدة بكل ضغطة، فممكن إنه الدوز مالتك تكون ضغطة واحدة أو ضغطتين، فهنا إنه طبعا تبقى الانستركشن لازم الفارماسيست ينطيها للبيشنت، لأن أنت تعرف كل ضغطة إيش قد راح يطلع عندك من هذا الباودر، كم ملي جرام من الأكتيف إنجريدينت. فلهذا السبب يعني إنه صارت الأجهزة كلها أوتومايزد، يعني بالضغطة الواحدة يطلع عندك هالقد محددة، يعني فإنه هنا easily to use. الدوش باودر إنه هي تجينا باودر ويذوبوها بمي، مثل إنه هاي الغسولات النسائية أغلبها، فهي عبارة عن باودر، يا أما معقمات يا أما أنتي فانجل، يا أما مثلا إنه حتى أغير البي اتش مال المنطقة، فهذه كلها يستخدمون لها باودر ويحلوه بمي يعني قبل الاستخدام. So the product is completely soluble and they are intended to be dissolved in water prior to use as an antiseptic or cleansing agent to the body cavity. The most commonly are tended to be vaginally used. Although they may be formulated for a nasal or otic ophthalmic cases, generally aromatic oils are included in these powders. نشوف دائما إنه هذه باعتبار إنه هو غسول كأنتيسبتيك للكلينسينج، فهذه كلها يخلولها الأروماتيك ووتر أو يعني aromatic powders، حتى من الذوب يعني تنطيني هذه essential oils. Dispensing in a wide-mouthed glass jar serves the product against the loss of volatile materials and permits easy access للبيشنت، يعني إنه حتى أسهل عليه في دائما ينطوه ببوتلز، وهاي البوتلز طبعا يكون الكلوجر مالتها أوكي، بس إنه الوايد ماوث حتى يقدر يصب من عندها. يعني التدفريز يعني ذني الباودر اللي يستخدموه، مثل نشوف إنه بعض مثلا يكتبون هذه للسموكينج إنه تبييض، تجي على شكل باودر، هي هذه اللي أستخدمها، يعني مثل حتى يضيفون بها ديترجنتس إنه مثل التوث بيست، بس إنه تجي على شكل باودر، وإنه شوية ووتر أثناء يعني إنه البراشينج، فيستخدمون شوية ووتر فتقدر إنه تصير مثل البيست ويستخدمها البيشنت. هذه إنه طبعا أكو علاج تسوس، أكو للتكلسات وإلى آخره، يعني مثل الشغل مالتها مثل بيست توث بيست. يعني
Saturations, these are dilutions of a potent powder drugs prepared by intimately mixing them with a suitable diluent into a definite proportion by weight. يعني تشوف مثلا إنه يقول لك مثلا استخدم 1 جرام من هذه المادة وخلي عليها مثلا 2 جرام من مادة ثانية ومثلا كمل الفوليوم لل100 مل، وهذه كل دوز أنت ترجع تسوي هذا dilution أو هذا saturations. These are the one at time هنا الofficial as 1 to 10 dilution. حتى المعقمات أكو مثلا إنه أكو معقمات مثلا يقول لك هذا تخليه يعني للجروح يعني إنه بعد العمليات تجي على شكل باودر وأنت تسوي لها dilution ويستخدموها. الديليوشن غالبا يكون من 1 إلى 10، يعني مثلا كل 1 جرام تضيف له 10 مل. The pharmacists sometimes prepare saturations poisonous substances، مثلا إنه أنا عندي الأتروبين فشي يسوون يضيفوا له لاكتوز as a diluent for a use of حتى إنه يستخدمه بالprescription. ممكن إنه إيش راح أسوي؟ يعني أسوي dilution للactive ingredient اللي كميتها قليلة وأعطيها للبيشنت حتى يقدر dealing with أو handling، يعني يقدر يتعامل بها. ما يكون مثلا إنه إذا تقول له مثلا أخذ 0.1 ملي جرام فأكيد البيشنت ما راح يقدر ياخذ هذا 0.1 exactly، أو راح يصير عنده فد خلل، والمادة هي أصلا يعني إنه potent أو مثلا toxic أو poisonous، يعني فهنا نستخدم طريقة الديليوشن من تريد تصرفها للبيشنت. The problems encountered in powder formulation إنه هي المشكلة إذا كان الباودر اللي عندي هو hygroscopic or deliquescent powder، يعني إنه هذا الباودر بمرور الوقت بالستورج تايم إنه يتحول إلى liquid. شلون يتحول إلى liquid؟ راح يسوي absorption للmoisture from the air leading to partial or complete liquefaction، يعني يتحول يا أما جزء من عنده يتحول يعني أو بس الطبقة اللي فوق تتحول إلى liquid. فهنا هذه راح تصير عندنا مشكلة بالباودر administration، إنه الحل لهذه المشكلة إنه يسووها على شكل granules. من سوى على شكل granules فمعناته إنه قللت السيرفس اريا المتعرضة للأتموسفير، باعتبار إنه البارتيكل سايز اللي أنت خليتها هي الحجم مالتها كلش صغير، فالسيرفس اريا راح تزداد اللي تتعرض للأتموسفير، فممكن إنه هنا أنا أقللها عن طريق إنه أسوي الباودر as a granules. packed aluminium foil in a plastic film. طبعا عندنا الطريقة الثانية إنه أنا أعالجها عن طريق الباكجينج، إنه الباكجينج لازم إنه يعني to be sure إنه ما يتوصل أي humidity للباودر. Addition of a light magnesium oxide to reduce the tendency to dump، يعني حتى يقلل لي الابزوربشن مال الووتر، يضيفون light magnesium oxide. Addition of absorbent materials such as الستارش، ممكن إنه بالباودر أنا أضيف الستارش، فالستارش الكاباسيتي مال الابزوربشن مالته كلش عالية، فهنا ممكن إنه هو اللي يمتص الووتر في حال إنه تعرض للأتموسفيريك أو حتى during the preparation، فالستارش راح يحمي لي المادة اللي تكون hygroscopic or liquefying، يعني إنه ممكن يصير بيها تصير على شكل liquid during the preparation. Examples مثلا عندنا الهالايد cells والصوديوم أيودايد والcertain alkaloids مثل الفيسوستكمين. البروبلم الثانية اللي هي الإفرفسنت باودر، الفلورسنس باودر، إنه هنا إيش راح يصير عندي crystalline substances which during storage lose their water ويصير بيها crystallization، يعني إنه هي بالchemical structure مالتها عندي water molecule، فهذه من راح تفقدها راح يصير عندي crystals، وبنفس الوقت إنه هي إيش راح تصير fluorescence. هذه نشوف مثل هذا المثال اللي عندي، تكون الشكل الكريستالز مالتها لماعة، يعني إنه بالصورة مباوع إنه كأنه يعني إنه تنطيني ضوء مثل شكل الثلج، إذا تجمد فترة كلش طويلة إذا شايفيها هيجي، يعني فإنه هذه تكون فلورسنت من تتحول إلى كريستالز. هذه طبعا الديسوليوشن مالتها كلش
يعني ما يصير لها dissolution. فهاي المشكلة إنه هنا the liberated of water convert the powder to a paste or to a liquid. فأيضا هنا الباودر معناته إنه راح يتحول عندك مثل paste. الإكزامبل عندي ألمنيوم atropine sulfate, citric acid والكوداين phosphate. A solution using the anhydrous form and treated with a manner similar to الhygroscopic powder. هنا بهاي الحالة شنو تقدر تستخدم إذا أكو يعني anhydrous form اللي هي شايلين من عندها الووتر molecules، وبنفس الوقت إنه طبعا الباكجينج مالتها إنه لازم يكون يعني لازم أحاول قد ما أقدر أخليها ما تتعرض للأتموسفيريك مويستشر. البروبلم الثالثة اللي هي الإيوتكتيك mixture of substances that liquefy when mixed or rubbed or triturated together. يعني إنه أكو مواد من نسوي لهم mixing تبتدي تتحول إلى liquid، يعني هاي الميكانيكال فورس هي تحولها إلى liquid. طبعا إنه هذا تعتمد على إنه تتكسر البونز، أزيد الطاقة الحركية، أزيد الطاقة الكامنة، فإنه هذه هنا راح تتحول عندي إلى liquid. The melting point of many eutectic mixture are below the room temperature. أغلبهم هم أقل من 25، وباعتبار إنه إحنا أصلاً يعني بلدان حارة فأكيد إنه راح يصير عندك liquefying بال active ingredient. example عليه اللي هي المنثول والثايمول والفينول كامفور. هنا solution as using inert substances such as the starch والtalc lactose to prevent the dampness of the powder. أيضا راح أضيف هنا هذه المواد اللي هي الكاباسيتي مال absorption مالتها للwater molecules أعلى، فأستخدمها as a diluent تنضاف للactive ingredient باعتبار إنه هي أصلا مواد inert. Dispensing the component in eutectic mixture separately. يعني إذا عندك مواد أكو من تضيفهم هم سوا تتحول إلى liquid، فما تقدر تسوي لهم mixing. فهنا أنا كل مادة أحاول إنه حتى ما أسوي mixing، أتجنب الميكسينج، فراح يعني أضيف كل مادة يعني separately إنه أسوي لها dispensing، كل وحدة بساشت مثلا وحدها. رابعا إنه هنا إذا عندي potent drug limited precision and accuracy of the drug used. يعني إنه هنا أول شيء أنت الوزن مالتها راح يكون مو accurate إذا كان عندك potent drug، وسبيشالي إنه إذا تريد تسويها على شكل يعني تصرفها على شكل باودر، فهنا أكيد الميكسينج مالتك ما راح يكون مضبوط. فهنا عندنا المشكلة راح تكون يعني إنه نعالجها عن طريق نسوي drug titration. Suitable diluent مثل اللاكتوز are mixed with a potent drug from 10 to 20% weight per weight. Very fine powder should be used in the titration. Geometric dilution to prepare the drug titerates. يعني تبدي تضيف المادة شوية شوية وتسوي الميكسينج. المادة اللي هي الأقصد بها الأكتيف ingredient تخليها، بعدين ترجع تضيف عليها الديليوانت اللي هو مثلا اللاكتوز أو الستارش إلى آخره. بالنسبة للإفرفسنت باودر اللي هي هذه الفوارات اللي نشوفها أغلب شيء ياخذوها للستومك. Mixture of organic acids and alkali effervescent when subjected to a water due to reaction between the acid and the base which اللي راح تنطيني CO. معناتها هنا شنو دا آخذ acid ودا آخذ base، الرياكشن مالتهم راح يسوي لي هذا الإفرفسنت وراح يسوي liberation للCO2. الإكزامبل مثلا هنا عندي الستريك or tartaric acid with the sodium carbonate or bicarbonate. It uses the liberation of carbon dioxide has following advantage إنه هو إيش راح يسوي لي هذا liberation ماسك البتر taste والنوزيوس taste، يعني اللي تسبب لنا هذا العبان النفس، فكلش مفيد إلها liberation مال الكربون دايوكسيد. It promotes the gastric secretion. It acts as a carminative physiological impression as the patient. يعني أيضا إنه نفسيا البيشنت من ياخذ الإفرفسنت نشوف إنه أكو يعني يتحسنون على مجرد ما إنه يشوفه إنه أخذه، أو الإحساس الفيلينجز إنه هو دا ياخذ في الدرج ودا يشوفه دا يشتغل قدام عينه، هذه وحدها إنه تنطي physiological impression للبيشنت. طبعا إنه أنت كصيدلاني لازم إنه تعرف إنه أول ما يبدي الليبريشن
أول ما يعني يبدي الإفرفسنت يشتغل، فإنه مباشرة لازم ياخذ البيشنت، يعني ما تنتظر الليبريشن مال يخلص، يعني أكو ينتظروه يفور ويخلص يلا يشربه، هذا فشي خطأ، لأنه أنا أصلا أريد أستفاد من الكربون دايوكسيد اللي هو CO2 liberation، مثل ما قلنا إنه هو اللي يسوي لي البتر ماسكينج للبتر تيست، وهو اللي يسوي لي بروموت للجاستريك سكريشن، مثل يعني إنه ما نريد نجيب bad example، بس هو نفس الفكرة مال المشروبات الغازية، إنه إحنا كنا نعرف إنه هي مشروبات غازية معناتها إنه هي تسوي لي liberation أو بها هذا الغاز، فهو اللي ينطينا هذا يعني يسهل الهضم، مثل يقولون على السبن، هو فعلا إنه promote الجاستريك سكريشن، أو هو مو بس السبن، يعني كل المشروبات الغازية، بس إنه المتعارف عند الناس إنه السبن أفضل من البيبسي وإلى آخره، هو نفس الفكرة. المشكلة بالسكريات لأنه الليبريشن مال الغاز بالعكس act as a carminative أو ينطي طعم يعني good taste، وبنفس الوقت يزيد لنا الجاستريك secretion، وأيضا إنه شعور مريح عند البيشنت أو عند اللي يشرب البيبسي يحس نفسه يعني يرتاح. Effervescent powder formulation, bulk powders or divided powders packed in separated package or container contrasting color. دائما تجي الألوان مالتها لطيفة، مثل نشوف الفوارات الطعم مالتها يعني أغلب فواكه وبرتقال وليمون وإلى آخره، وأيضا اللون مالتها يكون لطيف. The content are mixed quantity with the water of the time of dosing, liquid consuming just after the reaction begin to subside. يعني أول ما يبدأ الرياكشن اللي يصير، يعني أول ما يضيف الووتر لازم البيشنت ياخذ هذا العلاج، ما ينتظر الإفرفسنت منه لمن يخلص. نفس الحالة بالنسبة للجرانيولز، نجي نشوف إنه بعض يعني إنه هذه الفوارات تجي على شكل باودر وبعضها يجي على شكل الجرانيولز هذا الجرانيوليشن شلون أسوي؟ عن طريق two methods اللي هي wet method wet granulation method و dry granulation method. by addition الwet طبعا تكون by addition of a binding liquid، مثلا إنه alcohol is frequently used، والdry method الheating يعني إنه يستخدمون الهيت حتى يسوون liberating للووتر ويصير عندي crystallization، فبهاي الحالة راح تتكون أيضا عندي على شكل granules، وهنا أنا راح نستخدمها as a binding agent، هذا الليبريشن اللي يصير للووتر اللي بالمولكيولز. فهذا الفرق بين الويت والدراي. مادام قلت ويت معناته إنه أنا دا أضيف ليكويد، الدراي بالعكس إنه أنا راح أتخلص من الليكويد اللي موجود عندي بالباودر. الwet granulation procedure، أول شيء the powder are mixed without pressure in a suitable container. Alcohol is added in a portion with the stirring until a dough-like mass is formed، يعني مثل العجينة تصير. The materials are then passed through the sieves, mesh number 6. Then the resultant granules are dried at a temperature not exceeding 50 سيليزي، يعني ما توصلها أكثر من 50 سيليزي. The granules are packed in airtight containers.